السلام حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ انا عارفه كنت دابا كتقولوا اشنو هو هادشي. المهم هادشي البنات والولاد كلشي، ماشي غير البنات. المهم حيت كاينين les produits ديال الرجال، ديال العيالات، المهم ديال كلشي، ديال les bébés، كلشي كاين. المهم حنا واحد الجمعية هنا كنجيبو هاد les shampoings و gel douche وبزاف بزاف بزاف. المهم كلشي كتشوفوه قدامكم، وانا غادي نوريكم شوية شنو كاين. كنجيبو هادشي بواحد الثمن ماشي غالي، بواحد الاثمنه رمزيه، كنفرقوه، فهمتي؟ كنشوفوا الناس اللي ما عندهمش والناس مساكن الحراقه واللي مهم الناس اللي ما عندهمش كنفرقوا. ماشي غير هادشي اللي كاين، راه كاين بزاف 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 ديال الحاجات. الحمد لله ما نقدرش نوريكم كل شيء مرة واحده، كل مرة غادي نوريكم، ومن بعد راه غنوريكم حتى كيفاش كنجيبوا هاد les produits هادو، كيفاش كنجيبوهم يا اما بثمن قليل وبعد مرات كنجيبوهم حتى فابور. بالنسبة للناس اللي كاينين في فرنسا راه ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تجيبوا هاد الشيء. المهم حنا كنجيبوا هاد les produits وكنفرقوهم على الناس مساكن اللي محتاجين. ايوا شنو المرة اللي فاتت شنو فكرت؟ قلت ان شاء الله دابا اصلا ان شاء الله رمضان ما بقى ليه والو، غادي يبدا الموسم ديال العراسات وان شاء الله عاوتاني هادو الناس العيالات اللي كيولدوا، حتى بالنسبة للدراري اللي كيتزوجوا، بزاف ديال التخربيق، ماشي غير الزواج. المهم شنو فكرت وفكرنا انا والبنات اللي خدامين معايا، حيت حنا كلنا واحد الجمعية خدامين فيها، بديناها من الكورونا. المهم دابا راه شي عامين، والحمد لله قدرنا نعاونوا واحد المجموعة ديال الناس، اللهم لك الحمد. دابا شنو اللي بغينا نديرو؟ بغينا نعاونوا حتى الناس اللي كاينين في المغرب، ما بقاوش غير، حيت هنا الناس تقدر تجيب هاد الشيء وهذا. المهم حنا الحمد لله ربي يعاوننا ونعاونوا الناس اللي هنايا، ولكن دابا بغينا نبداو مع الناس اللي كاينين في المغرب ان شاء الله يا ربي. الناس مثلا البنات كي باغا تزوج، باغا تجهز راسها، بغات بزاف ديال الحوايج، الولد بغا يتزوج، بغا ياخذ كادويات للمراة ديالو، المراة منين كتولد، المهم كاع بزاف بزاف ديال الحوايج. المهم نتوما قولوا لي الاقتراحات ديالكم. حنا هذه هي الفكرة اللي عندنا اللي بغينا نديرو. بغيتكم تكتبوا لي في التعليقات واش هاد الفكرة مزيانه ونكملوا فيها ولا غير بلا ما نبداوها. المهم غنوريكم شوية شنو كاين. المهم كاينين بحال دابا الدراري الصغار، كاين هادشي، كاين القطان، كاين هذا lingettes، كاين les gels douche، كاين les brosses à dents. مهم الحمد لله بزاف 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 ديال الحاجات، حتى كاينين حتى les parfums وداك الشيء. ما قدرتش نوري كلشي وما نقدرش نوري كلشي لانه الكمية كبيرة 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 بزاف، الحمد لله والشكر لله. المهم الى عجبتكم هذه الفكرة اكتبوها لينا عافاكم في les commentaires باش نشوفوا واش نبداو هادشي اللي بغينا نديرو، وان شاء الله وقولنا حتى مثلا شنو كيحتاجوا الناس، مثلا البنت ملي كتبغي تزوج شنو كتحتاج. المهم نتوما عطيونا اقتراحات، حنا هادشي اللي قدرنا زعما نديرو ناخذو هادي، وانتم زيدوا وقولوا لينا شنو سميتو، شنو نجيبو، شنو هكا نتعاونوا ان شاء الله باذن الله كاملين. وكنتمنى كنتمنى كنتمنى الناس اللي محتاجه هي اللي تكونتاكتينا وان شاء الله ونتعاونوا. وكتعرفوا شي حد نتوما محتاج تقولوه لينا ان شاء الله يا ربي. وهذا هادشي اللي كاين، وان شاء الله غندير لكم فيديوهات باش نوريكم كيفاش حنايا. المهم حنايا واحد 8 ديال البنات تجمعنا ودرنا واحد الجمعية وبقينا كنجيبوا هادشي. بعد ما كنجيبوها كما قلت لكم كان بعد ما كنجيبو بثمن رخيص، بعد مرات الحمد لله ربي كي يعاوننا وكنقدروا اننا نجيبوه فابور. وهادشي اللي كاين. كنا في الكوفيد ما كان عندنا ما يدار، جلسنا فكرنا قلنا شنو غادي نديرو، اجي نديرو شي جمعية ونبداو نعاونوا فيها الناس. راه ماشي غير هادشي البنات اللي كاين، راه كنديرو الحمد لله حتى الماكله، كنديرو بزاف ديال الحوايج. الحوايج النيت كما قلت، الحوايج دابا كتعرفوا كيما البرد هنايا وداكشي والحراقه كاينين، والناس اللي ما فحالهمش كاينين. المهم شوية من عندي، شوية من عند هذا، شوية من عند هذا، شوية من عند هذا، حتى كنقدروا نعاونوا واحد النسبه، ماشي كلشي، واحد النسبة ديال الناس. والمهم كما قلت لكم، نعطيكم الصحه، كتبوا لينا في les commentaires واش هاد الفكرة زوينه، وشنو اخر، شنو غادي نحتاجو اخر، واش كاين شي حاجة اللي حنا غفلنا عليها ما فكرناش فيها. واش غادي نتسناو ان شاء الله les commentaires ديالكم. وكنشكركم بزاف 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 على الدعم ديالكم. والله يقدرنا يا ربي كاملين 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 على فعل الخير يا ربي. وشكرا لكم مرة اخرى، ونتلاقاو في فيديو جديد باذن الله. ان شاء الله مرات اخرين نوريكم شنو اخر كنديرو، شنو الحوايج اللي تنجيبو هادي. وان شاء الله كما قلت لكم غادي نوريكم كيفاش تقدروا تجيبوا. احنا كان صراحة هادشي كنعرف، يعني احنا مثلا درناه في فرنسا و يعني كنعرفوا حنا غير كيفاش نديروا هادشي في فرنسا، يعني كيفاش نجيبوا هاد les produits باثمنه زوين، زعما ناقصه. بس الدول الاخرين صراحة ما عرفتش، يقدر يكون حتى في دول اخرين بحال هكا، ما عرفتش، ما نقدرش نقول لكم. المهم هادشي اللي كاين، وشكرا لكم بزاف وتهلاو في راسكم، وكنتمنى ديروا j'aime للفيديو وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، هكا نقدروا ان شاء الله الناس بزاف يشوفوا هاد la vidéo، ان شاء الله الناس بزاف يستافدوا. ومع الوقت ان شاء الله راه حنا غنبقاو، هادشي اللي فكرنا فيه حنا انا والبنات، ان مع الوقت راه نبقاو ان شاء الله حنا نجيبوهم حتى، يعني مثلا نصيفطوهم ونصيفطوا مثلا نديرو كارطون ولا نديرو شي مثلا صيكان ولا هادي ونصيفطوهم، ومثلا وحده ولا جوج في البنات يمشيو ويتعرفوا على الناس ويشوفوا هاد الشيء، يشوفوا كيفاش زعما ردة الفعل ديال الناس. وان شاء الله يا ربي يا ربي يا ربي هاد الفكرة هذه تنجح ونديروا حوايج اخرين، علاش لا، ونعاونوا الناس بحوايج يستافدوا منها. حنا كنا كنعرفوا دابا هاد الازمة اللي كاينه، وان شاء الله يا ربي يا ربي نزيدوا القدام ونديروا شي حاجة مزيانه كاملين. وشكرا لكم مرة اخرى، وتهلاو في راسكم، ونتلاقاو في فيديو جديد باذن الله. السلام عليكم.